عسلامة عسلامة، مرحبا بكم مع وصفات سندس تونسية. اليوم باش نعملو كيكة طريقة سهلة باللوز المرحي ب noisettes مرحية، صحية سهلة. تبعوا الوصفة للآخر، إن شاء الله تعجبكم. كما تشوفوا لهنا، أول حاجة باش نبدو بها هي les ingrédients: الخميرة، الشوكولا، ال farine اللوز، farine noisettes، شوية فرينة، حليب، زيت. هذه هي المكونات. ما تنسوش الاشتراك في القناة مع تفعيل زر الجرس باش يوصلكم ديما كل جديد. ان شاء الله نكتب لكم الوصفة كاملة في اول تعليق ان شاء الله. اللي المقادير كما تشوفوا، انا ديما نستعمل نفس الكيس في المقادير. اللي ما فهمش حاجة يسالني، انا نفسر له، وان شاء الله يعجبكم الفيديو. كما تشوفوا لهنا، المكونات كلها حاضره. voilà، كيما تشوفوا لهنا خذيت كعبتين عظم. اللي يحب يستعمل اكثر يستعمل اكثر. كعبتين عظم مع كاس سكر، نركضهم مليح. السكر والعظم لازم يتخلطوا مليح باش ما يتيحش الكيكه. voilà، كيما تشوفوا حتى من اللون تبدل. نجم تستعمل batteur، تنجم تستعمل يديك، حسب الطلب. هنا كاس زيت، هذاك الكيس تحكروا بيه، تنجموا تحكروا بكعبه ياغورت، اي كيس عندكم هذاك هو تحكروا بيه. لهنا حليب كما تشوفوا لهنا، نخلطوهم مع بعضهم، نمزجوهم. voilà، خلينا ندخلوهم مع بعضهم بالقدا، نمزجو. لهنا اول حاجة باش نعملوها هي فرينة اللوز مرحي. لوز مرحي هي يا اما تتباع معناتها مرحيه، يا اما تنجم تاخذ اللوز تنظفه، تشيحه، وبعد ترحيه. لهنا الفرينة حطيت شوية كما شفتوا، نص كاس. كاس ال quantité متاع اللوز presque كاس حليب، كاس اللي خدمت بيه الحليب والزيت، نفس الحكاية. لهنا باش نزيد ال noisettes. هذه كيكة صحية، ما فيهاش برشا فرينه كما شفتوا، فيها اللوز، فيها ال noisettes. لهنا حطيت الخميره، الخميره bien sûr لازمه. voilà، لهنا الخليط حاضر كيما تشوفوا. voilà، هذيك ال texture نتاعو لازم يجي هكاكا باش ما يجيش ملكت بعد كي باش يطيب في ال four. لازم هذيك ال texture، déjà انا وريتها لكم. لهنا باش ناخذ زوز قوالب صغار باش نحطو شوية. لهنا الطريقة هذه طريقه ناجحة 100%، جربوها، ننصحكم تجربوها، بنينه ما نقولكمش على البنه، ان شاء الله جربوها. طريقه سهلة، وصفه في المتناول. اللي ما يفهمش اي معلومة يكونتاكتيني في الكومنتات، ان شاء الله نفسر له. لهنا خديت الشوكولا حطيتها. voilà، عاودت غطيتها بالخليط. voilà، كما تشوفوا لهنا. لهنا الكيكه نتاعنا طابت، كيما نشوف ال texture نتاعها ما شاء الله، ال chocolat voilà كيفاش في مذيبه محلاها. ما تنسوش الاشتراك في القناة مع تفعيل زر الجرس باش يوصلكم ديما كل جديد. ما تنسوش اللايكات والكومنتات اللي ما فهمش حاجة، وصحة وبالشفاء.